هادية بن جامع بحيري رئيس جمعية صوتنا للسلام, experte en éducation et 30 ans d'expérience dans le domaine de l'éducation enfantine. Je suis aussi fondatrice d'institutions éducatives avant le préscolaire, l'école et le culturel. Et dernièrement, bien entendu, fondatrice de l'association Sawtuna pour la paix. L'association Sawtuna est une association qui est née en février 2012, juste après la Révolution. En fait, moi et des amis et des parents, خممنا وقلنا شنو المشكلة توا اللي عندنا احنا في تونس بعد الثورة, هي مشكلة متاع لي فالور. برشا قالوا كرامة, برشا قالوا بروبليم ايكونوميك. احنا خممنا قلنا سي ان بروبليم دو فالور. في المؤسسات التربوية متاعنا فقدنا la façon dont on implique nos enfants à construire demain tout en étant attachés à nos valeurs, notre culture, notre éducation. On confond entre éducation et enseignement. Donc je قلنا احنا جمعية صوتنا تبنيت على تكوين المكونين, donc les formateurs اللي هما الأساتذة والمفقدين, كيفاش ينجموا يقريوا طريقة بلا عنف, طريقة يفيكول لي فالور, كيفاش يعلموا الصغار على التسامح, على الحب ما بين بعضهم, على التبادل, على الافتتاح على الغير. احنا توا ما عادش نقولوا لا توليرانس, ولينا نقولوا لاكسبتاسيون دو لوتر. كيفاش ملي انا صغير في رياض الاطفال نقبل صاحبي اللي قاعد بحذايا, ينجم يكون سمين, ينجم يكون لونه مش كيما لوني, كيفاش نقبله. واحنا خدمنا على ان بروغرام dont j'ai fait la formation في Genève pendant toute une année, c'était en 2014-2015, اللي هي un programme متجه les enfants de 4-6 ans, 6-8 ans, 8-12 ans. Ce sont 3 programmes qui sont faits et qu'ils doivent être impliqués dans les écoles, introduits dans les écoles. جمعية صوتنا اتصلت بالوزارة التربية وعملنا معهم كونفونسيون باش ندخلوا البرنامج هذاك في المؤسسات نتاعنا. تبقى اللي وصلنا له توا, عملنا في حصص نتاع تكوين, تحسيسيه نتاع تكوين المكونين اللي هما الاساتذه والمفقدين, باش كل واحد من بعد هو يكون المكونين نتاعو اللي هما الاساتذه في 13 ولايه. مع هذا قعدنا كمان نمشيو للمؤسسات التربويه ونعملوا لهم للاساتذه وللتلامذه وللاولياء حصص تحسيسيه على التواصل الايجابي, لا كومونيكاسيون بوزيتيف. بون توا عندنا 8 سنين نخدموا بالطريقه هذه, لكن الى اليوم مازلنا ماناش فرحانين خاطر لو بروغرام دو ليدوكاسيون على بي مازال ماهوش الي ادوبتي سيستيماتيكمون دون لي زيكول. حاولنا نعملوا نوادي كما فما النوادي يونسكو, نادي صوتنا في المدارس. خدمنا dans un collège في دوار هيشر pendant 2 ans, خدمنا في كوليج في الميتشيل في. مي احنا اللي طالبينه توا هو التعميم نتاع النوادي في المؤسسات التربويه العموميه والخاصه, والبرنامج معناتها ليدوكاسيون على بي, تربيه على نشر ثقافه السلام, ينجم يكون معناتها موجود كما الفلسفه, كما رياضيات, وكما اللغات في المؤسسات. دوار هيشر on a travaillé pendant 2 ans. في الاول كانت تجربه معناتها فاشئه الناس الكل. بالنسبه لينا احسن حاجه تعملت في صوتنا هي كانت من الاول مش مقبوله برشا. خدمنا في ان كوليج كي ان كوليج ديفيسيل. من الاول خدمنا مع المديره, دخلتنا الاقسام وتحدثنا مع التلامذه, نمشي كل يوم الجمعه. ومن بعد بشويه بشويه الاولياء والاساتذه جاوا معنا ولاو هم بيدهم لي كونستركتور دو بروجي مع بعضنا. كانت تجربه حلوه برشا, خلقنا تواصل ايجابي بين التلامذه ولي بارون والاساتذه ومع بعضنا, نجحنا حاجه حلوه برشا. احنا الجمعيه نتاعنا ما تعطي حتى شيء, معناتها ماهيش جمعيه خيريه, لا نعطيو دي فورنيتور ولا نعطيو حتى شيء. ومده عامين ما هزينا حتى هديه, مره بركه في لافيت دي مير حاجه تافهه زيناها للي بارون, معناتها متكلف حتى شيء.
على خاطر هما عاونونا. احنا اكتشفنا في جمعيه صوتنا اللي التونسي ولا واعي ما عادش يحب يقول لك انا نحب تجيب لي كسكسي ومقرونه ولا تجيب لي فراشيه. نو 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 نو. واللي واعيين اللي هما يحبوا يوصلوا للمعلومه ويبداو فرحانين برشا اللي احنا وصلنا لهم المعلومه ووريناهم. بالاخص احنا نعطيهم لي زوتي. عندنا برشا ناس يعملوا لنا تليفون ونوريهم احنا كيفاش هما يتصرفوا مع الاولاد نتاعهم، بالاخص في الوسط المنزل معناتها في العائله. بعض عائلات ماهوش متعودين على، هو صحيح معناتها لي بارون ما عندهمش تجربه دو بارون، معناتها هو نهار من نهارات يجيب ان انفون اما ما وراوش كيفاش باش يربي. احنا عطيناهم معناتها دي كونساي اي دي زوتي كيفاش ينجموا يتواصلوا مع اطفالهم بطريقه ايجابيه، تواصل ايجابي بدون عنف، كما قاعدين نتصرفوا مع الاساتذه في الوسط المدرسي. نعطيو الاليات للناس اللي اهتمت بالبروجي نتاعنا وقعدوا يتواصلوا فينا بالتليفون. ساعات عدينا زاده في لي تيلي وشفنا اللي عندنا بوكو دابيل. انا الاسبوع اللي فات تكلمت في اذاعه، تفاجأت كان يوم الاحد صباح 8 متاع الصباح من با انا كملت وبعثوا دي ميل على صوتنا اللي هو صوتنا tunisia@gmail.com وعطينا نيميرو التليفون. واستغربت برشا ناس كلمونا. ومن الاسبوع هذاك معناتها ستي لا سيمين ديرنيير فما جمعيه تاع المكفوفين استدعوني وشاركت معاهم وتواصلنا مع بعضنا. الناس هذولي محتاجين وفي حاجه اللي توصل لهم المعلومه اللي هي ما توصل لهمش ضروري بطريقه سهله برشا. المشروع نتاع صوتنا هو توا مع بعضنا لي بارون لي زانسينيون والجمعيه نخدموا مع بعضنا. انا كصوتنا وكمديره مؤسسه تربويه ان شاء الله نراسل لوزاره التربيه ونمد لهم مون بروجي، خاطر انا توا قاعده نخدم على ان بروجي افيك لابروش فنلانديز كيفاش احنا في المدارس نتاعنا نجموا نخدموا بالطريقه هذيك اللي نعملوا نصنعوا اطفال سعداء. فماش كان قرايه، احنا on veut faire des enfants heureux. Et comment faire des enfants heureux؟ التجربه هذه الفنلنديه اللي احنا نجموا نخدموا عليها في تونس، كيفاش الاطفال في الاوقات اللي ما عندهمش دروس نجموا يعملوا حصص ويملوا الوقت الفراغ اللي هو موجود بالنسبه للبرنامج نتاع وزاره التربيه، كيفاش يتعلموا برشا حاجات ما تتكلف حتى شيء للوزاره. عندنا بوكو ديتيديون كي سون او شوماج ينجموا يعطيوا من وقتهم ويعملوا حصص تطوعيه في الوزاره في المدارس وبطريقه معناتها اللي هما يشاركوا باش يوليوا عندنا دي زونفون اورو ا ليكول. على خاطر حسب رايي انا كخبيره في التربيه نقول الاطفال نتاعنا مساكن البرنامج اللي يقراو عليه والله ما عادش متماشى مع 2019. معناتها هما يقراو عليه حسب رايي وتقييم نتاعي كمواطنه تو باش نقول كنا عايشين في عام 1980. دايوغ لي زيلاف سيغتان زيلاف اللي عايشين في العاصمه ولا عايشين في المدن الكبرى يقولوا احنا اوني با دو تو دون لي نورم مثلا دو تو سكي ديجيتال انترنت ياسر بعاد برشا. بالنسبه للاطفال اللي عايشين في المناطق الريفيه نفس الشيء، ما عندهمش نقولوا ليغاليتي دي شانس. انا نقول ما فماش ليغاليتي دي شانس. دونك احنا كجمعيه صوتنا وانا كمسؤوله على مؤسسه تربويه ورئيس جمعيه صوتنا باش نعملوا ان جوملاج افيك اون ايكول في منطقه ريفيه. والميثود هذه اللي خلقناها باش نغرسوها في المدرسه هذه الريفيه اللي باش تكون اون ايكول بيلوت، باش نصوروها باش نهزوها لوزاره التربيه ونقولوا لهم فوالا كيسكون بو فير افيك بو دو مويان. صحيح هي مدرسه ريفيه اما نجموا نطبقوا فيها وننجحوا الطريقه الفنلنديه اللي احنا قاعدين توا نخدموا عليها وانا في دي زونفون اورو. احنا رسلنا توا لوزاره التربيه باش نعملوا توأمه مع ليكول هذه في سيدي سالم منطقه مرناك اللي باش نغرسوا فيها هاي الميثود. بالنسبه لصوتنا توجور صوتنا باش نعملوا دي سيانس
d'éducation à la paix, à la non-violence avec les enfants. ومش نستدعاو الأولياء باش يحضروا. أنا مختصة في هذا باش نعمل حصة نتاع لا كوميونيكاسيون بوزيتيف اللي هي التواصل الإيجابي. كيفاش الأولياء ولاد ما عملش دروس ومش مشكل نجم نكلموا ونخاطبوا بطريقة إيجابية. بالنسبة للدروس والدروس اللي قاعدين يتعاملوا والدروس الخصوصية في الطريقة الفنلندية ما فماش دروس وما فماش دروس خصوصية، وإحنا نطبقوا فيها في المدرسة هذه اللي إحنا حليناها، اللي الأطفال تبارك الله عندهم أنيفو باهي وما يحتاجوش لا دروس ولا دروس خصوصية. بالنسبة لهذه أنا أبال للتربية، وزارة التربية، أنا نتأسف كيفاش يقراو كو 20 اور باغ سومين 20 ساعة معناتها ببخي 5 سوايع في النهار. أنا تظهر لي هذيك شوية برشا. نجموا معناتها نراوها بطريقة أخرى، نحطوا لي ماتيير ارتستيك، les matières de communication, les matières sportives obligatoires et notées. مش يعمل ساعة رياضة مرة في الجمعة وساعة تربية تشكيلية مرة في الجمعة وساعة بركة موسيقى مرة في الجمعة. نجموا نكثروا في الحصص هذوما اللي صغير يبدأ متفرهد ويتعلم وهو مش فايق اللي هو قاعد يتعلم. احنا في المدرسة هذية نحينا لي نوت، ما عندهمش، ما نقولوش للاولاد الوزاره تطلب دي نوت، صحيح باش نعطيو احنا دي نوت للوزاره، اما التلميذ قاعد يعدي في الامتحان وهو ماهوش في باله اللي هو قاعد يعدي. ما عندناش ستريس، ما عندناش سيمين بلوكي. وحاجه اخيرا نحب نقولها اللي انا حسب رايي كخبيره، ونقول اللي انا قاعده نصنع في ان بروجي دافنير لتونس، ان بروجي بور لي جينيراسيون فوتور. احنا كتلامذه هذوكم راهي مسؤوليه، ما عادش نجموا نقولوا احنا لازمنا نقريو كما قرينا 30 سنه و40 سنه التالي، على خاطر التلامذه نتاعنا عايشين في العالم باغ لو موند دو ديجيتال دو الانترنت، والاولياء والاساتذه بعض الاحيان الوزاره مازالوا يقريو كما عام 30.